اوعى يا سرسل، انت جبت موتوسيكل. ايه يا ساسة؟ اوعى يا سرسل، انت لعبت معاك خالص وديت معاك انا يا زميلي. اوعى يا داخلة الكلب. اوعى يا عم، انت جبت بقى انا بقى محدش عارف يكلمك. يا زميلي جبت مكنة ومحدش عارف يكلمني. يا عم في يا عم مش تتكلم كده. انت فين اخوك يا ساسة؟ ما اخويا فوق. اطلع عند اهله طيب. هطلع عند اهله. ماشي، بس هطلع عند اهله بس اديني لفه. انت من والنبي اديني لفه يا اسطى. عشان تطلع تندهله اديك لفة. مش هيدي لحد لفات يا عم، خلاص مش عايز لفات، عايز حاجه تانية. هتغزي غير اللف. تقول لهم يعمل ايه؟ يشتركوا في الثانوي يشغلوا درس ويتفرجوا للاخر. يا عم ماشي يا جدعان، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتشغلوا الجرس وتتفرجوا للاخر. حاجة تانية يا عم. ماشي يا عم ماشي. اطلع عند اهله بقى. اطلع عند اهله بقى، والمصحف مع عند اهله. اطلع عند اهله. بابا ماشي، هطلع عند اهله انا ماشي. يا عم انت كمان يا عم. يا عم ماشي يا عم، مش تكلمني كده. خلاص يا عم روح بقى عند اهله بقى، روح. بقول لك ايه يا سلسل، جايب المتن دي كام؟ جايبها بكام؟ جايبها بجنيه ونص. بجنيه ونص؟ ايه ده يبقى بجنيه ونص؟ احنا هنا 4. ايه يا عم في السيبسي؟ بس يا نمشي يا ليه؟ عشان يطلع عند الاخو عايز لفه ده هيجي نار. بقول لك يا سلسل، اطلع متنه حلوه خالص. اطلع متنه حوت يا تعيله قوي. تعيله قوي المتنه دي يا اسطى. يا اسطى تعيله قوي. لما تدورها يا اسطى، دور كده دور. اوعى، ده هو ناسي اصلا بتاع المفتاح باين. اوعى يا زميلي، كمان سايب بتاع المفتاح. تعالى ندور. مش بتدوب. طب تعالى اضرب منافيل كده، اضرب منافيل. يا اسطى انا اسفه. يا اسطى منافيل انا اسفه خالص يا عم. مش بالمصحف ما بتعرف تضرب منافيل. اوعى يا عم، اوعى. طب يا عم دور انت، دور. انت يا يا زغلول يا عم مش خليتك تيجي ورايا داري، انت اللي مش عرفت تدور. طب انا عايز لفه يستا والنبي. خد لفه يستا وامشي بالراحه يا باشا، واحده واحده يا زغلول. والمسح فاسيب بالراحه خالص، واحده واحده يا زغلول. التعال عامل مش تفهم. مين مدينه؟ من الخمسة والنبي آخر 5. انا راحت فين؟ ولا يا ولاد نعم. استخامة يا عم، عشان اقول لك مش استخامة. ايه واحد انا خد سوق ده يا عم اتلف. الراجل بتاعتي ده، تعالى نشتري منه. ايوه والمصعب ده هو. ايوه يا ساسا ده هو يا ساسا. طب يلا يلا نشتري منه. يلا روح يا ساسا، يلا يا ساسا. يا عمو يا عمو يا عم الحاج، يا عم الحاج. ايه يا حبيبي؟ ايه يا حبيبي؟ ايه هي الواحده بتعمل الواحده بتاعي. هي الواحده بتعمل الواحده بتاعي. الواحده ب 10 جنيهات. ب 10 جنيه بس. ب 10 جنيه معكش فلوس ولا يا سيدي؟ عايز عايز تديني واحده بس ولا العظيم يا اسطى؟ معلش بقى يا عم، روح انت هات فلوس بقى من البيت يا عم. انت بقى صغير عايز ترى واحده. طب انا هروح ادم من البيت بسرعه وايد. روح هات الفلوس حبيبي. لحد وهتمشي. راح استناك ما تقلقش. عيب عليك، على النعمه ما خليه يمشي غير لما يشتري. ماشي والله دي واحده بس، اروح ادم من البيت بسرعه. خد يا عم ماشي. خد يا عم. تمام هات يا حبيبي، هات حبيبي خد.
تفضل يا حبيبي، واحدة جميلة جدا والله. اتفضل. ليست يا عمو هاي. ربنا جانا شفت لي عم بعرف اعمل ولا لا؟ بعرف اعمل يا عمو. ايه جميل والله، بتعرف تعزف والله، انت تطلع عازف والله حبيبي، الله ينور عليك والله. ولا سترا يا عمو، والله سترا والله العظيم. بقول لك يابا عيال، ايه يا صوصة؟ ايه يا صوصة؟ انا ممكن اطلب منك طلب؟ اطلب. عايز ايه؟ عايز بس منك 10 جنيه. طب تمام، هتجيب باقي ال10 جنيه. شفت البتاع اللي بتعمل كده دي؟ الرد البل ولا عايز اجيبها منه بسرعه. تمام هديك، بس عندي شرط. ماشي اطلب طلبات كتير، اطلب ماشي. تقول لهم يتفرجوا للاخر واشتركوا في القناة وشغلوا الجرس. ماشي يا جماعه، اتفرجوا للاخر واعملوا لايك واشتركوا في القناه وشغلوا الجرس، بس دي احمدين قلت لهم اهو. طب تمام، بس هقول لك عندي شرط تاني. طلب التاني يا عمي، الشرط التاني هو لما تجيب البتاعة تجيبها العب بيها شوية، ماشي؟ طيب، ولا اول ما اجيبها هديلك ماشي. ماشي، خد ال10 جنيه. لا وربنا يا ابو علي انت حبيبي، وربنا اجيبها هديلك. اول ما تجيبها تيجي يا صوصة، ماشي؟ ماشي هستناك. تمام بسرعه ماشي. ديكك شكلها اخر ولا ايه؟ امشي انا؟ ما هو اصلا نسيت له سيدي، سيبك منه سنغزه بيها، روح امشي انت، امشي يا لهوي انت ظلمت انت. ايه يا استاذ اشتري بقى يا عم استاذ اشتري، عايز واحده. خد واحدة. طب هات الفلوس الاول، هات الفلوس حبيبي. اديله فلوس الاول يا عم استاذ، بدل ما يقول عنها حراميه يا عم، اديله فلوس الاول. جبت لك الفلوس اهي والله العظيم، جبت لك 10 جنيه اهي والله، خد يا عم. ايوه كده. خد حبيبي خد. هات يا عم، هات والله العظيم ده جامده. ده مش بتعمل ليه يا عم؟ ها مش عارف تعمل ولا احسن مش عارف؟ انه مو بتعرف تعزف، انت مو بتعرف تعزف. انت ستة مديني واحده بايظه والله العظيم يا عم. طب بدلها لي. ليش دعوه، انت مديله واحده شغاله وانا واحده بايظه. حبيبي بتاعتك شغالة وبتاعته شغالة، انت ما عارف تعزف. يا حبيبي انا بعرف اعملها، وانا عندي دي يا حبيبي، بابا جاب لي واحده قبل كده كنت بعرف اعملها. انت بدي ايدك مع نفسي يا عم ولا؟ عرفت بقى ان انت مع الوقت هتتعلم، انت لسه مش بتعرف، بعد ما تعمل شوية تتعلم انت. ليش دعوه، انت مديله واحده شغاله وانا واحده بايظه. انا مالي ومال ابيك، انا انت هتعرف بس مش دلوقتي. اني كانت تحتت. طب بدل معاه حبيبي، بدل معاه معلش. انا بدل معاه ماشي، خد يا عم خد، اديني ماشي. خلاص خد انت بقى تجرب دي كده. دي انت بقى مش عارف تشغلها، دي جامده وانت بتلون. ده بص بقى اتعلم يا حبيبي، اتعلم يا بابا. ده برضه نفس المستر يا عم، انت مديني واحده بايظه ولا ايه يا عم؟ شفت بقى ان انت مش بتعرف تعمل، انت صايم وانت عايز تتعب، رد حاله عامل حد، رد حاله سألوه ده انت بتقول له انا عارف. خلاص بقول لك ايه، انت كلت دماغي، وانا صايم ووريقي ناشف، خد فلوسك واحطيني البتاع. لا يا حبيبي انا مش عايز اردح، انا عايز واحده شغاله. والله انت شكلك حمار، انا صايم ومفاضي لك، انا مش عايز افطر عليك. يا عم انت ماشي ولا ايه؟ انا عبيط. خد يا عم. يخرب بيتك يا زاز، الراجل بيجيب دم يخرب بيتك. يا لهوي ده بيجيب دم يا زغلول، ماليش دعوه يا عم، انا هادري انا ماليش دعوه والله العظيم حرام عليك يا زاز.